استغلوا طيبتي وذبوني بالبير. لا. وقلت يلا اخوت تريد للزين. اي. شو خلص عمرها وحامية الناس غير التعب شم حصل الحياطين. افا. ما عدنا لواته وعشنا بسمار، نوقف لليدقنا شقد مساكين، وبس نشوف واحد مات عطشان ننشف لحد ما يتفطر الطين. شهالمحنة هاي؟ من نسير الوادم عدها شياب، هدية بجنطة ناخذ حفنة سنين. نحاكي الشجرة لما يبرد البيت، أريد أشعل حطب يا شجرة ترضين، ومو بس غيبتي اللي ياخذني مسموح، وبعد بينا مجال نصير طيبين. لو أن الطيب ينعد من الأجيال أنا نحسب من جيل 80. الله الله. موش الغرض ناكل منها بالجوع، زرعنا الخاطر الطير ببساتين. فقير وما أعرف حتى دعا الراح، أنا مسلم قضية الجد الحسين. الله الله. الله يسلمك بدورك سيد.